sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam alaikum ya Habib salam alaikum salawatullah alaikum ashkal badru alaina faghtafal minhul buduru أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري من رعى وجهك يسعد يا كريم الوالدين أولوك سفي مبارك برضونا يوم نشوري يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفيل عني ذنوبي واعفو لي عن سيئاتي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى البلي سيد اسمه كندلي غلي الله عني علي سيد اسمه كندلي غلي الله عني الجليل سيد اسمه كندلي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله
على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم وانزل رسول நாயகமே வல்லவத்திரு தோதரே நாங்கள் உங்கள் ஆதாரமே தாரசூலேதரே அஞ்சி உங்களை கெஞ்சென்றோ தஞ்சமது உங்கள் ஆதாரமே சஞ்சலத்தை தீர்த்து வைப்பீர் தாரசூலேதரே கஷ்டம் பெருமாம் சகராத்திலே தோஷனிபலே வாராமலே சித்திர கலிமா எம்னாவிலே முத்திரை ஆக்குவே யார சோலே இருட்டாரை எல்லோ கபரோ கொல்லே குரட்டு தானமாய் இருக்கையிலே அக்கள் மலதோகள் கேட்கையிலே தாக்க முறையில் பகர செய்வீர் நாளை மாற்றர் வேலைதனில் மூளை ஒரு அல்லாலில் ஏழை உங்கள் கொடி நீழலில் மேலவை பேர் யார சொல்லி யாரோ போகலோ மக்காவலோ அல்லல் அந்துல்லா நல்மணியே சீராய் மதீனா வில்வாலோ செல்வே ஆமினாவின் கல்மணியே சல்லாவரே சங்குலரே சுவர்கலோகத்தின் ரட்சகரே சல்லி அலா முஹம்மதுவே சொல்லு சலாம் உங்கள் மீதிலே அதுவே எங்கூனம் கதிருவே துன்பத்துயத்திடும் அநியாயத்து இன்பம் தருவி யார சோலே நரவண்டி பில் முஸ்தபா بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مالا يا واسع الكرم لا يا صل وسلم دائما أبدا على بك غير الخلق رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه تم المولد الشريف مولد المصطفى المجتبى الرؤوف المنيف صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم جعل الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته ورعفته والحمد لله رب العالمين اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه الصالحين لنهجه القويم جعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته
وأحينا مستمسكين بطاعته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، ورحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا وقرأنا مولد نبيك الكريم، فافض علينا ببركته لباس العز والتكريم، واسكننا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء أن كن لنا معينا ومصيفا، وبوئنا ببركته من الجنة غرفا، وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار والسادات الأبرار أن كفر عنا الذنوب والأوزار، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الأعلان والأسرار، ورحمنا برحمتك واغفر لنا بمغفرتك، إنك أنت العفو الغفار الرحيم الستار الكريم الجبار الواحد القهار. أذقنا برد عفوك والعوافي، وهب كل مطلوب علينا، فإنا لا نحول في مهم على ما بنا ولا ما قد لقينا أحد ولا سبب ولا إذا وعدت فقد لاقينا. صل على رسولك كل حين محمد نبينا آله ثم أصحابه كرام وتابعين وكل صالحين. يا الله يا الله يا أمير المؤمنين، صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله يا أمير المؤمنين، صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله يا أمير المؤمنين، صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سلام الله
على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله بدأنا بثناء الله صلاة سلام الله على طه وآل الله ومدعه ولي الله هو المشهور بالكندير ولي سيد إسماعيل هو المدفون في سيلان بكل مدخر البليان هو الملفور لديان مجاب في دعاء الله وكم من زائرين له كثير غنى وما زالوا لأنه رعوا جأرا كبدر إذ العرا كراماتي بدت تترى من الكندير ولي الله كذاك كفارق كسرت بلا حديث وما نصرت أنت من بلج من الكندير وقد سروعه رامي ومجده بالطب وبالبني نبي تربي كوبا كندير ولي الله إلهي رحاب ملا لمن لمده قد سعانا لمن شاء واختار مالك إلهي كل من جانا معينا لهوائجنا بجاه ملجانا أي الكندير ولي الله صلاتي مع السلام إلهي عوف حاجاتي ويسر سير نجاتي إلهي عوف حاجاتي ويسر سير نجاتي إليك وكل مؤجاتي تذكرها بإلا الله إياه في حاجاتي ويسر سير نجاتي إليك وكل مؤجاتي تذكرها بإلا الله إله العالم وانصرني وعاف غدا يا وانصرني وكسر القلب وجبرني يا مولا يا
الله أنا العاصي مسلمان فإنك في يا رحمن ومنان وعلان يا رب يا الله صلاة الله سلام الله على رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على المكين رسول الله صلاة الله سلام الله على المدني حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم على النبي المصطفى والرسول المجتبى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الى روح عبد الله رضي الله تعالى عنه ثم الى روح امينه رضي الله تعالى عنها ثم الى روح عائله رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الى روح سلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الى روح ملكان النبي صلى الله عليه وسلم ثم الى روح قطب الاقدام وزول الله محي الدين عبد القادر جيلان قدس الله سره الذي رضي الله ثم الى روح ملك خير رضي الله ثم الى روح بارك النور رضي الله ثم الى روح صدقه الله رضي الله ثم الى روح امام الرسماء بالله بيار رضي الله ثم الى روح قلبت ناغي جلبت ناغي رضي الله ثم الى روح عبد القادر رضي الله ثم الى روح شيخنا شعيب علي رضي الله ثم الى روح شيخ عثمان عبد الرحمن صديق مولانا ناغم رضي الله ثم الى روح قاضي قرن صاحب رضي الله ثم الى روح ابو سعد رضي الله ثم الى روح يوسف رضي الله ثم الى روح حنيفه ناغم رضي الله بسم الله الرحمن الرحيم الى هردي والينا مذكر مشهور بالكندل المسمى بسيد اسماعيل رضي الله عنه مدفون وقال مجيد السيلان محمد ابينا ادم عليه السلام اكسب البلدان طيب الله مكيلو بالمغرب والغفران ورضي الله عنا وعن جميع المسلمين بالان قران الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الناس الذي يوسوس في الناس من جنة الناس الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأحبابه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من كلامك الحكيم وعافل علينا من مواهبك ما يشمل الرحمة والرعفة والعفو والأميم إلى حضرة ولينا وكنفنا الملقب بالكنديل المسمى بالسيد إسماعيل رضي الله عنه بالفضل الجزيل اللهم نتوسل إليك بهذا الولي المجيد المخصوص بالكرامات والفضل المديد أن تقضي حاجاتنا وتكشف بغياتنا وتبارك في غلاتنا ومعاملاتنا وأن تصلح أمور ديننا ودنيانا في الأقوال والأفعال وتخلصنا من الشدائد والفتن والنكال وتوفي أجور السائين لعمارة ضريحه المشهور وتنجر الأوطار لمن يأتي إليه بالنذور اللهم استر عيوبنا لسترك الجميل ونور قلوبنا بنور هدايتك ونور قلوبنا بنور هدايتك ونور قلوبنا بنور هدايتك يا وهاب ويا جليل وصل وسلم على حبيبك
حبيبك العالم محمد ذي النور الأقدم وعلى آله الأمجاد وأصحابه أهل الفضل والإمداد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بك يا قيوم مغتي بالخير لنا كل وقت نعمك علينا ثم عدلك ياك بفردوس رغد وبحمدك يا قيوم مغتي بالخير لنا كل وقت نعمك علينا ثم عدلك ياك بفردوس رغد قيوم കൊണ്ട് കൊടുത്ത് നലമനത്തെയും എங்களுக்கு நிறைவு செய்வான். நிலமத்தை எங்களுக்கு நிலைக்க செய்வான். ஒரு ஆவை சுவனத்தில் காண செய்வான். إسماعيل كنديل رضي الله عن العلي سيد إسماعيل كنديل رضي الله عن الجليل سيد إسماعيل كنديل رضي الله عن شيخ الزمان رضي الله سيلان رضي الله عن شيخ الزمان رضي الله عن قطب سيلان رضي الله عن شيخ الزمان رضي الله عن قطب سيلان رضي الله عن الشعيب راشد رسول الطيب رضي الله عن شيخ صهيب عاشق رسول الطيب رضي الله عن شيخ الطيب علي ناصر سندي رضي الله عن زكي رضي الله عن فقير رضي الله عن زكي رضي الله عن فقير رضي الله عن عروس سيدنا سيد محمد رضي الله عن شيخ عبد غوثنا قطب بخاري رضي الله عن شيخ عبد غوثنا قطب بخاري رضي الله عن شيخ علي المالي الكامل رضي الله عن عبد القادر رضي الله عن غوث الأعلى رضي الله عن عبد القادر رضي الله عن غوث الأعلى رضي الله عن عبد القادر رضي الله عن
رضي الله عن أسد الله معرفة رسول الله رضي الله عن أسد الله معرفة رسول الله رضي الله عن أهل بيت لنبي رسول الله رضي الله عن أهل بدر رضي الله عن شهداء رضي الله عن أهل بدر رضي الله عن شهداء رضي الله عن أهل بدر رضي الله عن شهداء رضي الله عن الحسن رضي الله عن الحسين رضي الله عن الحسن رضي الله عن الحسين رضي الله عن علي فاطمة بنت رسول صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.